دشادني أزول في اللون كويس وسنخر في اللون يثبو ذي من كل ثمة عند اللون كسوا ذاكي مولنا ذي الغرفة ونفكي نسلم ذا القرآن يركزن في اللون يثبو مثلا شادني نورمالمون تلفوك لا كومباي إلكتورال دونك il y a de la diffamation. Une vidéo par quelqu'un, sincèrement, il ne méritait pas d'erreur, mais par devoir de vérité, pour mettre à l'aise les gens, parce qu'il a pas de vérité. Donc j'ai pris la peine de faire cette vidéo, parce que je suis là, en faisant une vidéo. تنجوله إلا قد نعرف في منا عندنا ريبوندي في لا كيسيون قارند بلي كتشين واش يدور هذاك يغرم يغرم الوكل لازم دا ريبوندير نكير نتوقفو نكسب أذرار الساحل ولا راس اللي قال يسعى مثلا إذا زار الصح بثمور الجهل. Alors, هاد la position de Bélik Boussad, 1989, en tant qu'étudiant, c'est la position de هاد الحارة. J'espère que vous avez entendu. Donc, je vais essayer de répondre brièvement والجزائريين ونقارن نكيا ذا المسؤولي في اللحم المسؤولي في اللحم هذه اللي قلال منون l'association قرناس l'UNPA Union nationale des paysans algériens. C'est une association satellitaire للعهد الواحد هكا من الGPA هكا من l'UNFA etc. Donc c'est des associations qui travaillent pour le parti unique. الجزائريين يسعى الهيمنة في l'association هذه depuis 30 ans 30 سنة الهمنا نكيدس يكوماسيد أسفين وفي خفيد كشماطون 2008 يسعى لوجمون لمسل البلدية لنا البيرو الافلال إلى البيرو المجاهدين إلى البيرو ويجي بيان بيريا كساس لوجمونيا شوف عرفني دار الرغام باسكو البلد ضيق سي ني با بيرمي ولا ديك لوجمون دي بيرو داخل تلمس البلدية ويرنا ويخدم على الخدمية السيسما ذاكي كان pour ne pas dire autre chose. Le respect et guerre d'ici. La première entorse ici en 2008, il a commencé la justice en Kiss. Il a mis au Kharatura. Bien que je gavas l'appel pendant cette campagne électorale, il a provoqué, je gavas l'appel monsieur, vous avez ramené la nation. C'est chaud, mais je suis à la féministe. ناس معليش نسوسم نبوعدس نخرس ون 2008 باش يقلان نديكوراشي دو البروجي الكاز دفيلي يغرم كلشي مبروك مرة إنك نكيتي ديكوين ماشي كتشي زعما ماكن يسعى واش نتا موسنياكي وساون ناس وليدي المهم فكيتي الدولة مبروكي ودوار كرم إنايد نكرنا يبروفوكيي لان لا يبان لان لي تيموان سيبيريون لو شيف دو سيرفيس تكنيك يقارن بن حموش افند الحي ماسك الدفاط سقسيتيت حاشاكم حاجه قدركم انك بطاره تحصل زمانك بيا زياد والله ما تقدر تزيد نكرنا فرنا على عباد ديبوزا في لاسبلانت بور انسويت تروحو جوستيس نو ربحا قصيد يرزق تبقريت عرفي غاس إلمن ديون يسخدميت ينقشيشني بحافل الروجي سنمت والسن داش يزدار ظلنا يطفيتو نوطاج
ومن بعد خدمة غاز باتيستاسيون دو بريزونس ديال الوجين ديال الواني خدم. الوغ نتا إلا كان تيموناج بلي حضر قلها منا، الوغ باش يحكم 3 زونفيرم اوفغيغارا عفيراس فاشتا نون سولمون عفيراس كيما يقشيشيو الحياة يخدم dans دوسي دو ريكروتمون البلدية. Je l'ai recruté pour vous dire combien on pardonne. معليش اش فين قدر التريبيونال تاكيون دينا كوين تمشكل سي فري ريجيستري يقدر دينا 3 لي جوج ينايس يا سيدي الرئيس نكي واش نيوارا كتشي تيازيات تقطر تيازيات ينايس نياس اسيدي الرئيس يا خويا مالك تشي غيازيات نكوني تيوزا. Vous pouvez vérifier hashtag avec Malik Ben Hamouch toujours. Donc, il m'a dit enregistré, est-ce que là, il y a le tribunal, il y a certains enregistrés, il y a discuté sont enregistrés, mais à ce niveau, il y a de police, il y a le procureur général, il y a le critique, il y a la vidéo, il y a l'enregistrement, il y a ça a drastique des chlèches sans ordre. يروح يتليفوني شلحني البدريس الله يذكرو بالخير قلان يسولو سيني تخرج المير هذا يروح دركز العالية هناك دعني كالمير نحويا على فيديو هكيا سولعتي خدنا سي كود خاطر البورطابل سينارا سولعتي محيط تناس الصنارة محيط احكي سي لافير باقي تباغ لي عام 12 دونك 2008 كان 2009 نسا كان قطع عمروز ديال يرسل سيناتوس قدرا تاع عمروز ديال يرسل سيناتوس كونسول parnas GPP 29 groupe de propriété privée numéro 29 il est enclavé ou كشايوارا اكوفري. C'est une preuve بلي اين جديد الورن نبقى اسمها عيسى جدي غير في دي جن جدي غير سيلين ميد بلعني شريف يبغى يدس لينا غير الحيوط وسكسيت نامبورت كي مغارن ودوار قارن بارتيكولارمون اثا عمروز ديال اونينين بلي اوني مزالاكيا نتايسا اون تفكر على بلوف جديه باسكو تغنين يركزن في التاريخ باللي خدم الكيرا نون يركزن الكيرا فورماسيون ديال 54 سنه في الفورماسيون ديالنا فون لات الانتفاضه الشعبيه لات الانتفاضة الشعبية شيخ المقراني بوبغلا شيخ حداد مش العزيز إلى آخره. دونك قلت تكتب ساكيا سي ان تيمونياج حتى باش يكون تكتب مداومي أو نتشكينا باج 146 لا يكتب نورمال خدمتي الشيخ حداد ذميس العزيز عند ديرس باج 129 يناد بلي أبرز زعماء القبيلة الأولى الذين حملوا السلاح ضد الحكومة الفرنسية وهم موظفون لديها يدد يسمى القسم عيسى وخدنا زميم لاكوبي الجات بالبلدية. دونك تكتب تاكي تيسنات باج 146 باج 46 هاتايا أول شي تقربها باش أظهرن وأنت تظهر هاتايا. Alors, les contingents restent plusieurs jours dans les Bni Mlich. Pendant ce temps, Boubrala cherchait à se créer un parti dans les Iloula ou Samer, les Iloulou Samer, Verarmi ou Qarn, Dadouar Garmi ou Qarn, Iloula ou Samer, par le moyen de Belqasem ou Aïssa, ennemi de Blani Sherif. C'est bon, j'espère qu'on a reçu. Alors, نكمل اليوش من الرصة اللي تلحقني للجزائر والطلبة راه للجزائر. دونك الكازاكي هادي اللي قلعان ميش بلي اكلاكي ماذا قلع نسا ان بروبليم كوي قال انا في لا فامي ما نقرنا تعيسة لأن تاع عمروز قال ما نقرنا تاع عمروز قال ثلاثة غير مخلوف ما تنقر فيها مخلوف لنا السلام ما نقرنا السلام فلان المشتا ما تنقر المشتا لنا عزونان تيجي معاليا نشكونان ومن بعد نصب هاد السلام ما ينقر براتيكمون الدكوار رد نوض أريغاب ملاك رد وسيد كسا أقدار ديالنا إنت سون ديني
تورا ود نشقري ورا داخل لي فيديو أكل دايلا النفط وليزمير فيك سنتا ني لي زانفيستيسور يبغانا دخل لكم تقنية certains projets du fait en 2008 c'est pour ça روح خماس لا بوزيسيون دونك ويتسالى ساعة أكل دايلا أكل ندوار كونترير عندنا نبغى نبنو الليسيا يفيد يقرا كيتشوث وتشوث غير في فاك ورا تشوث فيلا الشعب ذيلا الشعب ذيلا الوقت ويساوي حتى كارتوني دي دعانا كنبني ذيلاس ماذا نتفرع 10 سنين في اللاس ونيدي فيناك نحكم هاد 6 شهور في اللاس 6 شهور نافل يرزق هاد القايث القضية توجور حكمت في 6 شهور يرزق لا كور سوبريم اون اتون لو فيرديكت دو لا كور سوبريم أكل ندوار قرب ذاك الوقت فرامون ديني التاريخ أكلني اللي كتسمع مرتي شلاضن نجيك كيما مرتي شلاضن ديوث الزاوية عند قرن حتى علم الفلك براف ليسيان مايولين الوزراء تينا دابور ماشي كي تصور دي ودوار أكويث خدمن اون مارش سنين ديال بيتيسيون باللي ليسياكيا وإلا قرا يفرض دوار كاع من تا إلا في أون سورت وغفنورا وديك لا قاديفين الدوالا الواني ديالنا لا كوميسيون لي بروجي نفلاح لي بروجي فلاحان أزدينا كان عند ثوغال عند يواني تراكتور عند ثوغال ماشي تسروف أزدينا عند ثوغال مصداني فيك ترافيكي ديكسترا ديسونس نميس وشتنيان فلاس 27 فلاحا وساغ الكاظا كيورين وما كان لها في تسكنو باسكو قاس الكوار دي ساغ نوذا وتوفي غالا وين دوكا لاكين سيدي تسيتاكا شكا فلاس تنيا فلاس تيرو غنبدا حنا البروجي إفلاحا نلي 56 كيلومتر دو بيست بدوار كغرم قلي دومونداياكي ترميوني قارنتي قليني برداناكيا يتجمليني واش انت كيرضل نانتي اللي البردان كيرضلا تيجمل مالا ديال دار بيبي ديالي إكاديك السنين تموت تصوت فون ناكغرم يفقد دان بروجي بيبي ديالي اللي تقول غادي تشوف على بروجي بيبي ديالي نشوف غاد ديال البروجي افريل اللي رحتي دايرهم حدا اليرسان ديك الساعه كنا بولايي يبنى اللوجمون في اللاس شوف لو بولايي اونتر بارونتيز لي لوجمونيان متدبوين اون 92 شويه حكمنا بدوار كغرم فكان كرا لي لوجمون الفونال ويجرسن تفرقن تفكينا ديما بعد يوث يقول نتا اللي مدوكاليس يبنى تشوف لو بولايي دونك بدا يدور حنا اليرسان يدا ديك البيبي ديالي إنساسيون ديني واش فيه تخدم راه ودرنا أبريد ويسين يقروحن يقرارم أبريد تغزو تيقعدين تسيطات واعلين باش اللي فغاليين دونك كذا بيبي ديالي والهضورة كاون دينا كلا اللي تيموا إنساسي واعرض مبودا إنساسي دار غلا مبودا كوارثني باش يسلا ثقة في الخير يدرم فقرات كوامان نسايدا سنتو تشوف البيكيان يند والله ولتي كيصد 1 مليمتر كوكاليو يساوي 800 كوكال بدونيتيس لحد الساعة بريدني يتوا خلص عرا نقول يخلص البيبي ديالي خلصن ويتقل مراو بريد سي زرايسي كقيم كراسي يبونا دماغ لا شي جمراو دينا في اللاس بور نو با رونتري دون لا ديفاماسيون يجمر هاد يحوسو مثلا في المال يجمر هاد يحوسو ومثلا غادي كونتيفيي لو مال في ديال بنادم يهدو تفهم اون سيرتاسيون خير لا ربي إلا هذا ميغيان دونك لي بيبي ديالي لا كوميسيون دو الدائرة وسلي ورا سي لا كوميسيون كومونال يكتفاليدي لي بيبي ديالي باش نروح للدائرة باش نمشي انا للولاية دونك يخضع وفيغس طونديس كو فيغس افيك كريش En 2008, la première commission باش نفرق لي لوجمون الفونال وفيها في نتسا ذي
ذي يون لم داكوليس ناش شاب راشي خدم ذاكيا إن سي دون الكادر دو لا ترونسبارونس سي دي زاسوسياسيون أنا قد حضرن ني غاس ما تبغيض لا ترونسبارونس يداويها لي زاسوسياسيون إلا دوار كغار من مرة هنا تخاطي ني غاسي والله وذي عاود هذا يقيم ذاكي لا كوميسيون ما تعاود تزرد باسكو الشباح النية ساعد من مرة أي نجدا كغارم il fait le beau temps et la pluie afin يعنان le logement فورمال عندها يتساوي تجاه البركازن عندها يسوتور أما المال ما تيغطن باش أكاعونا في اللوجمون فورمال فينا يسفوك فلاس لا بروف نفرق واحد 1200 ديال لوجمون فورمال قداش قروض وين يكسوان يدي ولا مال القهوة باش فيها لوجمون فورمال فيسبوك يقول طلع مكا 5 كومونتير والشهادة لله دونك نساعد تصعد في النار من يهضر بروميي ادجوان البروميي ادجوان ولاش البروميي ادجوان دوزيام تروازيام وين يقصد ويتوقع لا في فافورابل فين يعني لا صاد ليبراسيون يعني مثلا ما عمرك كيصيروا بارتي بوليتيك نايا اسوسياسيون حتى العقل الدوار حتى العقل اللي تروحوا وقفوا تلحق عاسمتي لا سيل فوا عندز دريق انا بدي فافورابل vous pouvez vérifier auprès de la PC باش تزرم بلي تيتي نهضر اين يعنان la campagne électorale pendant la campagne électorale les lieux publics عندنا غادي نجمع يوان revient de droit la دايره باش تيلي la neutralité parce que un PAPC جمالي c'est une tendance politique donc باش تيلي la neutralité il se donne le droit à l'administration de arrêter les avis favorables à les édifices publics. Il y a l'attestation الثاكل ما نروحو نخدم l'attestation يفلاحن لن يقد يديروحن أكيني نخدم يد 7 ليزيكتار 8 ليزيكتار 10 ليزيكتار لو كانت تروح من النمبر دو بوسيسيون دي زاتيستاسيون هادي يفلاحن إيش نخدم باش نساوي لي كارتي في اللحم وكانت تجمع تفهم إغرم وكساورا 50,1 كيلومتر كاري تفهم يساو واحد 200 كيلومتر كاري ني غاسي لا كارتي في اللحم جي ديسكوتي افيك لاغريكولتور النند ما تخمضن 2 هكتار يسال ضروري لا كارت مع 1 هكتار يسال ضروري لا كارت مع 2 هكتار يسال ضروري لا كارت دونك جي ليميتي بور نو با اكزاجيري باسكو خدمت الدولة تخدم لي ستاتيستيك جي ليميتي سا ا 2 هكتار وين يبغان هادي في لوتيستاسيون ما يسافرش وكان غادي يروح على 8 جيومتر غادي يقيس اكاديس دونك بدا كدير 100 ساعة أين يعني لاسينيسمون كارام لاسينيسمون كارام سي سوبراسيون سي فري روح نخدم باسان دي كونتاسيون يحلي بور سوليسيوني لا بروبليماتيك داسينيسمون تقدر تسلم تقدر تقدر كارام مالوروزمون كان بلاغ اللي فوق فيلارا معليش سي فري كو لا ريزو داسينيسمون تقدر تسلم 300 وندي كمل انا اللي غرام 200 دونك ما زاد ومال تنفذن شويه خدمتي بريمير بريوريتي اني غاشي يربح نخدميت اش فين نخدم لافيش تكنيك نوفد بلي لو كان نعبس وفريد نيت الريزولتات نشوف غير وسيف ذا الشاب ادي قام يرخص ادكفوني دريمن ويرنا ادي لهم يمزدانيا يقلن النيكيس باسكو حواجن ارزو داسيليسمون الفيورا يكرندوي ديالنا انك الا اما كان ذنك حكمن نزرى العقل قوم نازل نسلم نزرى العباد العالي قوم نازل نسلم ولا مزرى بلي صلاح وين يدنا باقي اطفال قوال الفيورا درنا كا بور فوتر انفورماسيون الفيري قلال داخل الكوسيف يبنى داخل الدي بي اش يبنى إليسي وفاريس يكرهيه ويحمل على نتسنى عام 12 فهمتي ديال فيرير تو سامبلومون باسكو لن يركز نيسيت كالوتوريزاسيون أذيوية أمان يقدر طرف القرارم وفلا ألا ماذا داسي دو كال ضروا أسف كالوتوريزاسيون يون أذي طرف البيا بيبليك تروطوارنا أذيوي أمان داخل البيا بيبليك
وما تقرصد ومانيس لو كان يخدم مقرص الحاج شحال معليش يخدم سي البيبليسي أتنهز القاري الطرق. دونك اسكي نقدرو نفري منين غاسي تيرميني وفيغ لوتوريزاسيون يزيد خدمن سي لا داك سيدي خدمن وتصحى ورا سون ديليبيراسيون سون ريزيت. دونك وركازني باش فين نروح نخدم لاميناجمون كارم سيل فو بلي زرت التروطوار باش يدير وليس اتزرم ماشي الوليس. دونك لاسينيسمون كارم ميديو دار الترافيك داخل لا فيديو ينس جو فو برومي que je vais cette fois-ci le terminer en justice pour diffamation et accusation. Mais qui n'est trafiqué dans le projet de l'assainissement grave. أتيعدي الفوطاكين أمعدا غارا أنظر أنويك شكيديفان أنويك هدرن تيتش. دونك هاد نوغال الوفريد كيري النصر. أفريد كيري النصر ديون البروجي البلدية خدمنا لا فيش تكنيك لا اس تي بي السيرفيس دي ترون بوبليك دلا الدائرة خدمني ديال فيش تكنيك 2 مليار 300 حمل ليسا بصح دير ريت في بيست ميليتير جانتي ايرومي تقفل براتيكمون خدمت سون 1958 ابوبري عاد دخلت مقبرة نيسي يوسف تمقبر في كهرباء. دونك اش فين نروح نخدم هاد داكيا نسوساعد شي طروح لونتربريز سوساعد دايوغ نسوساعد فكر ميدسو زعما شحال يقام 700 مليون او ليو دو 2 مليار 300 ويرنور ني غاسلمي ترا دو لارجور اون بلوس يساع 1400 متر لينيار. إلا خلي نقرا يقدر يديبوزي بلانت سي كراس تذكر باسم الخير المتر أغرد سنان ذلاي فلاك يحبس على كل حال ما با ديبوزي بلانت مي إلزون تروفي اون أستيس نوف تلحق الكاز مي تكسو خدار داو الزموت مي إكزاكت كتنخ مع الصورتورا 4 سكوان ذانا نديخ المجال والله العظيم ودي فيه يغس ماشي نكوكتيت النزران السليم بمع ربي نزران او نفكا لا ديبوزيسيون يخدم الله جوستيس ميز تسولن اذا نتيك حبس نتا ماشي اذا نتيك يتصلني ليا البيرو نكون علي مغارو ومن بعد نتا يروح على الشيخ جالسان امكانس نخدم الشيخ ناس ينايز الشيخ يسلم إنك ينايد يتفكر خدامن هاديك الصديق الثاني وحده وتنتقل ديك الشتيغز ديال وتنطلب سي سكو نوز افيون فين باسكو نوز افيون ديك واحد النية نوير اديك سي سند بنادم جان تروح الدنيا تاع خف هاد سهله ديبوزيسيون الناسين بالنعرب جيسبر اتدغرم هاد هي ماشي معرف. دونك إلي تيموان وركزاكيا ودير الحليق لا ومن بعد سي سكي لافي نروح نجي عندي غسان كلا جوستيس سبد نية 5 سوايع يعجبك ربي وشتين في اللي 22 يسي 22 لايفر يعجبك ربي هاتشيا 22 لايفر يشتين إذا مسحت ولا معليش لا درنا بنسمحها 22 لايفر هاد فكر لي تيموان إكديزيست هذا يوم c'est un bonhomme, il est activé dans le cadre associatif Arnas Monsieur Ben Qadoum Sali. هذا سكر دونتيتيش اللي كيعرفو في الليل كالخمية هذايا
اسكي كزران ماشي لافير تمقفاطيك دانس هدرنا هواي زرات خليك ديجيت واحد هضر اسمو نشن يكن الخضر بالشير رشد وعنون سمير يكن عجدي الو بني ديال طاهر بني ديال طاهر هاني واش رواقيا داع بوزي واقيا أوديع اليمين إواقيا بن عرب شريف. هذا صرح عندك أعلن وأصرح بالتنازل عن إمضاء ضد مسؤول بلدية تغرم على توسيع طريق المسمى إحرقان الرابط بين قريتي إرسن وإيغي مصر. الجزائر يستوعب المدينة يخدم أبريد إيوشين يغنو بريد دوار نص دوار وغندو شين مي جانت رانت في قرين سنة يخدمها ثلث ذو فيرونس. Je lui pose une question. يقراون ديك لا فيديو باللي شكا في الناس. رحت في الدوار قارم زرت الشخي كواس ما يفكد لا كارت دونتيتي نيش لا جوستيس يشكا فيه. الله عمرتي شكا في اللين قد دنيتيس اكو جزا فات تنقفرتا كاع لا عمر يفكي لا كارت دونتيتي هاد العباد النظن اللي تكليخ الله عمر نتشد دايسيس بور فوتر انفورماسيون. سي بون زرتي كالكاس وين تحكوا غير فلاس يرتكب تيزنزاسي وزادي والكاس شي تخدم بيه فلاي يتشاف وتعلموك تقصي طاكيسيس كغرام يروح جماعة الأحباب يسيك ساعة لي بولايين يقويثني وين لاني سيد واقع ذاك يزنزن تشيتني من كيدار مبوس تعلموك شي شنو لعب ذا ماكين يتشا ولا ماد الحق تفوناسين كغرام أول الشال الكوطة تفوناسين سنة تشكارين تلحق ديال تشكار في الفلاح بيان نكيا وثغاس انتردي البلدية بوندون ديزو مي الكواضيس ولا عقد معستن نورمال كثر رقص الدولة مي والله العظيم مي يعود اندليغ اذيتش اي مثل دي صحنايا. دونك لافير تنقفر ثاقير التبعية ثلاث كلاسية ربحتني بفقايت ثاقي 2008-2009 الفغض سولينيتي en 2014-15 إواشو باسكو en 2008 ينوى ينوى يستخرج من المير ومن بعد سفيك استنشاق القانون وكنت تعاند غارة لارتيكل 43 الكود كومونال باش يتخذ المير إلا قد يساو اون افير بينال دحين فلوس البينال باش تستقر. سي بوسي شكا في الليل يتشكي من المادي أحكم في الليل في البينال سي بوسي تتسولي 22 يس. سي لا ميم شوز هادا الدراتورا لي زيلو يديفان كونتر يميت بلوكي البلدية بلوكي نتعلم بلي بلوكي البلدية جرون اوماج مثلا يدرسو عنو نمشي دي بلوكي يرنا دلويتيام وهما قالت بلوكي البلدية 2015-2016 إبا سور انستركسيون مسيو الوالياكي إيا خدمنا كورباعية مسيو التهامي يبغى يوي الحقيس سنن تكويت روح نغوصنا نسافك تصل المير ان فري بارتي ديموكرات اللي تحلل لادمينستراسيون il commande l'administration, qui commande l'administration باش يسكس un représentant du peuple. إلى يجمع بغا متكسر راح شتكيت فلاس وشتكان في الليل شتكان في الليل ولا شو تقودنا نزيدكم حاجة نعاود كيداو كيداو نقصد الخالي صلاحة الوجه يدير ديريهم الخالي
شورى مع شورى دار ثقة الوديعة الله يذكرو بالخير، شورى دار حسنة الوديعة يرحم ربي، شورى ملكة الوديعة أفند الحي، شورى دار صالحة الوديعة أفند الحي، وشورى تحالت ملكة الوديعة ولا نوراو دار ستادية ويشهد ملكة الوديعة بلي شورى يجي يفك المنظر يروح يشتكى في البلد ديالو يحكم فلاس لا شومبر ادمينستراتيف 180 مليون. وقضى en 2008 en 2012 وفي عندي حكمت في البلد ديالو جافي با لو طون باش نخلصها ليكسبيرتيز على ديال الغزران القران ني اسخدمي ليكسبيرتيز نكيس ديولان باش يكتب يدير جوجل ارث يشوف لي زيماج 2009 لي زيماج 2012 ما يستخدم يفوز نكيسالا بلوس دو 50 سنتيمتر مرة هذا اللي ديك صبن يكشي دارو محل يروح يرسل دونك للباطل يدير في البلدية ركزني وزميرات خلصها قدي جور إلا كيفتي تخدمها بور لا بون كوز ميش تحكيها شكاغا أشوفورات ديالو ليكسبيرتيزي كازار القرآن تبعات ورباع كي هو يدي حضر هكا إلا بديو أنا جامع تخدم الباطل يا ريت شي فورنيا شخصيتي تسنى كلاميري والله ما شفاها باسينيس اللي تسولات في التليفون إلا كنت تسقسر ولا كنتي لا سني ريت شي تخدم الباطل يعطيك الصحة شي تولي شي تسقسر لك إلا والله ما مود في كذا 40 مليون قربت تزرع الناس يشوفوني نروح للبلدية نروح على الخامي ودما ب 40 مليون كواراوي وكويرا ستن كويرا ديكسبيرتيز أرزيغا الشرع الله كيشفران يتحكم فلاس وقف التنفيذ ثورة البلد ديال كارم مثلا جيت ميلا فيراتيك الكونتونسيو ما بغانا تبعنا ديالهم بوسي دونك 40 مليون صوبير 180 مليون البلد ديال كارم ورقتاكي سقسيت ملكة الوديعة مشروع ما شروع مي القضية مدوالة لا ديليبيراسيون ني غازن دي لي زيلو مرة في المس لاسومبلي حضر لنا على الدوار ني غازن فوالا جي بيي 40 مليون يوم داكشي يشعل الكوراج لي فيس بريزيدون نينو ثلاثة وكزميرة أيدي يعاون ومس 500 ألف يوم داكشي في لاقصة ساعة الضروات الدينيين المير ديال ماكوار من كير المير ماشي ديال ماكوار نون سولمون ماشي ديال ماكوار رومبوسار دي زوردر دي ميسيون 2008 يموت لي نتاع حزنا زوج كواس الراني ونتكسر ليكيب كي قال en 2012 le gouvernement majorité la plus confortable à l'échelle nationale 11 élus sur 15 ils ont trouvé le moyen vraiment يكسن قالوا تفلي شي مليون و800 سنتيمتر مليون قدريمه كوراوي دونك ثلاث ثلاثه هكا البلد ديال كرم 1,800,000 ماشي بور سا يصوتوا الزمرات ديالنا النوغثن كي تجي فيو في لا ريبوبليك ويرنا السمح يرنو يغامر جوري بيو مونطري اوت شوز اني لا غاشفين يروحا خدمه ما كونديداتور au sénatorial, c'est pour prouver que بالك يدي قارنا كذكرا باللي نكونو في الغرام باسكو قبل نيد ما كونديداتور اون طونك سيناتور هاد سهزف هاد هي On clique à la page. La signature de la commission des juges de la wilaya de Bougie. Quand les démocrates venaient, ma candidature au sénatorial, c'est la réponse est politiquement, il y a les partis politiques. Vous regardez dans nos par respect, parce que اللي خصك تكونتي لا تسنتلاوين غا تركاز فوز كاس الزط الفصل تا واحد من لا كومباني الكتورال وغتساعد وين تروح يوثر طيار تنايش فلانتا نيش دا شو تنايش الفصلين وزا ولكن كيما لا سوا ركاز دا حبيب نحكي لانتيميتي قال لنا
ممن في البوليتيك فين يبغونا نغدا هذا ونضحكوا على السريق لا يقرا دونك ستار ما ستار الله إذا صار ربي تيمير الصرا إذا صار ربي تيشرب الصرا أدرنو زري على ما عقلة في الأول خاطر أدرنو صلحت وليها فوق اللي سياقيا نورمالمون يفوق في توتا في غس دونك لافير التريبيونال بوجي تفوق عادو غالا امشينا الشقع قاس كالكزن نسيم بنعرض الخالي صادق أثالي شقع باش يدور لافل شنكوالي لافلا سي الباتريموان ناسيونال اللي يركز العالي دونك لي بارتي بوليتيك نيغفي داز داوزا لي بارتي بوليتيك سيتيون كاربون يركزن ومكتر تساوكرفا chaque parti politique qui s'organise derrière, donc on doit respecter et se respecter. Mais là, dès que maintenant, il y a en otage, la فلان ماشي لا فلان صح، لا فلان تكركس بغرم أنظر باش راه ديالو شحال يشيش. ديج مراس ديال واش دني غالا، نون سولمون واش دني غالا، مي إركزنا كيا أبارامون واقيلا ناند ديبوزي بلان فلاس. Il va répondre de ce qu'il est en train de raconter. C'est sa responsabilité. Dans la gravité de la chose. ما نقال تشتري في الغرب يبداو بالصح. ليش انا في ديويني اللي تباو لما وقفوا. وقفوا ثلاث ساعة. خبط التلوث. بصح لا عمل من تام عارف لي كومونتير باش يتخدم كان بركاياس لو كان هجره ثموت كويديني وركز كينيز دنا مكن هذا هجره ثموت مي في مثال نين او تيفري نو تيزويغان لو ريديكول نو تو با مالوريزمون يصور إني ودينا نتخلص ركز أقلع مازال الوقت أفيد يون وركز وقفوا ناقلاوي البوجي ناقرام نخلصيت أفيدي كتبا في سور انترنت مي فادي البطل فلانا يقال سيدي دروبيات تخلص ركز من كلش ذاك الدليل في ساعة ونتخلص ركز وقريبا نخلص ومما نعدى وقفوا نواد المسؤولين أثقفوا هذه ديك العلمنون والله نساء الحقات ياوية أو نساء نرى وثيقوية والله العظيم البلو غران مال يخدم يوقفو جوستومون أسي لا ديستريبيسيون دو لا رونتابيل. لا ديرنيير تخدم في الناس يتمثل ما غير العبد يقول لك تشيل لي زافير بيرسونيل يقول لي مولاني يقول الفاميليا هادي روحها هادي هضره هادي هضره في لابوزيسيون هاد ساهل لابوزيسيون يتخدمو فرق عدويتما اون بوني دو فور فرق عدويتما اون بوني دو فور اب نورمال غير صار كتر معليش حتى لا بوزيسيون ما ترافيكيها لا بوزيسيون هاد ثانيه زرتي الزيتون ماشي البلديه كعرب اتواخدم اكيا زرتي هاد لا بوزيسيون هذا يبان لي نبوسا هذا 956 متر مربع تيبحر توقفو هذا بالسبع تيستنيا ندير الترافيك سي بون دونك لا يلزم نرد هضر ما كان با جوستيفي علاش هذا سينيور السينيور كيدي يحفظو ربي باسكو ديالي اسنداو شويه نديري باش يكمل ربي باسكو سي لو مال كونتيفي دوني السينيور كيدي يحفظو ربي دايز مال السينيور كيحفظو ربي
بعث في الليل، أما يجيني في القاع نيك الخير نيك الشر. أو الدنيا سمح ثا لمي كنا عطل سمح ثا قلعنا ثود نقلق يكون شي طوح. دونك خدمة ce témoignage pour vous informer de la vérité, rien que de la vérité et pas de toute la vérité, parce que toute vérité n'est pas bonne à dire, par respect, إلى آخره. Il y a beaucoup de choses à dire. On dit Atikum Saha, on dit je vous remercie pour votre lecture, pour votre vision de cette vidéo, et bonne chance à tout le monde. Je vous remercie beaucoup.